شنو اقدر اشتري او اسوي ب5000 دينار بسوق الحسينية ببغداد؟ مثل ما تشوفون هنا دخلت هنا بداية السوق الاول هو ملابس وشغلات نسائية، احذية اكرمكم الله مثل ما تشوفون امامكم، والطرش ريحته تضرب بالراس، والخضرة اللي تخليك تشتهي تاكل. عجبتني هاي، سعرها 1000 دينار، اشتريتها مال عصير واحنا حاليا بحر الصيف، لكن عجبتني ام السمايل اخذتها. وهنا اخذنا جولة ثانية، كملنا بالسوق 5000 دينار. عجبتني هاي الساعة كلش، دخلت داباوع على الموديلات، بصراحة كلش حلوة وحرت يا هي اخذ، بالاخير قررت اشتري هاي. شنو رايكم بيها؟ كتبوا لي بالتعليقات. بعدها كملت الجولة مالتنا ودخلت هنا، أنا احب السوق وهنا صايرة كلش يعني ضيقة الاسواق والدرابين. اخذت 3 كيلوات طماطة مثل ما تشوفون ب1000 دينار، يا بلاش يا بلاش. والطماطة ما تحلى اذا وياها شنو؟